بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، وكنا وصلنا إلى قول المصنف رحمه الله: فإن أطال الفعل عرفا. تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: فإن أطال أي أكثر المصلي الفعل عرفا من غير ضرورة وكان متواليا بلا تفريق بطلت الصلاة ولو كان الفعل سهوا إذا كان من غير جنس الصلاة، لأنه يقطع الموالاة ويمنع متابعة الأركان. فإن كان لضرورة لم يقطعها كالخائف، وكذا إن تفرق ولو طال المجموع. طيب، المصنف رحمه الله يذكر هنا ضابط الفعل الذي يبطل الصلاة. ما هو الفعل الذي نصفه بأنه يبطل الصلاة؟ فذكر له 4 ضوابط. الضابط الأول أن يطول عرفا، والثاني أن يكون من غير ضرورة، والثالث أن يكون متواليا، والرابع أن يكون من غير جنس الصلاة. هذه 4 ضوابط تبطل الصلاة. قال: فإن أطال أي أكثر المصلي الفعل عرفا. فهنا أحالوا الكثرة إلى العرف، وقد جاء مقيدا هذا العرف في المذهب، فقيد ب3 حركات، وقيده بعضهم بقوله: ما يظن أن فاعله ليس في صلاة، يعني إذا نظرت إليه تظن أن هذا ليس يصلي من كثرة حركته. وبعضهم قال: ما ظن فاعله أنه ليس في صلاة، يعني الإنسان يشك هل هو يصلي ولا ما يصلي، هو في نفسه، ما يظن بالنسبة للناظر أو ما يظن بالنسبة للفاعل. هذا الضابط الأول، أن يطول الفعل عرفا. والمذهب المعتمد أنه أطلق العرف وجاء مقيدا ب3 حركات أو بما ظن أن فاعله ليس في صلاة. الضابط الثاني قال: من غير ضرورة، يعني أن يكون الفعل هذا ليس له ضرورة تدعو إليه. فإن كان الداعي له ضرورة قائمة فإن الفعل لا يبطل الصلاة، كما لو كان الإنسان يهرب من سبع أو من سيل أو من هدم أو نحوه. الضابط الثالث قال: وأن يكون متواليا بلا تفريق. قال: وأن يكون متواليا، يعني أن تكون الحركات متوالية، الحركة تلو الحركة. وهل التوالي باعتبار مقدار الصلاة كلها ولا باعتبار الركعة الواحدة؟ الركعة الواحدة. قالوا باعتبار الركعة الواحدة. فلو كان في كل ركعة لديه 3 حركات متوالية، وفي الثانية 3 وفي الثالثة 3، فإنه بالنظر إلى هذا المجموع لا تبطل صلاته. أما إن زاد في الركعة الواحدة على 3 متوالية بطلت صلاته، إذا لم تكن لضرورة ولم تكن من جنس الصلاة، كما سيذكر بعد قليل. قال المصنف: بطلت الصلاة ولو كان الفعل سهوا، يعني ولو كان هذا الفعل الذي يفعله ساهي. وهذا حال كثير من الناس، أنه يسهو في صلاته، يعني لا يحضر قلبه ولا يخشع فيتحرك، يشتغل بالشماغ ولا يشتغل بالنظارة ولا يشتغل بالقلم ولا يحرك يديه ويقوم بإنزالها ثم رفعها. هذه حركات كثيرة. قال: إذا كان من غير جنس الصلاة. وهذا الذي قلنا هو الضابط أو القيد الرابع، أن يكون من غير جنس الصلاة. فخرج بذلك الحركات التي تكون من جنس الصلاة، مثل الركوع والتكبير والرفع والسجود والاعتدال، هذه كلها حركات ولكنها من جنس الصلاة، فكثرتها وتواليها لا يبطل الصلاة. قال: لأنه يقطع الموالاة ويمنع متابعة الأركان، يعني هذه الأفعال تؤثر هذا الأثر، وأيضا تذهب الخشوع في الصلاة، ويغلب على الظن أن هذا الإنسان ليس في صلاة، وهذه كلها تؤثر في هذا الحكم.
قال فإن كان لضرورة لم يقطعها. هذا تمثيل على إيش؟ على ما كان لضرورة، لأن ذكرنا أن يكون من غير ضرورة. فإن كان لضرورة فإن الصلاة لا تقطع بالضرورة. قال الخائف من عدو، من سيل، من سبع ونحوه. قال وكذا إن تفرق ولو طال المجموع. نحن قلنا في القيود أن يكون متواليا باعتبار إيش؟ الركعة الواحدة، والقيد الذي قيدوا به أن يكون 3 حركات. قال وكذا إن تفرق في الركعات ولو طال المجموع، يعني لو كنا إذا نظرنا إلى مجموعة هذه الحركات في الصلاة كلها وجدنا أنها كثيرة، لكن باعتبار الركعة الواحدة قليلة. تفضل. وليسير ما يشبه فعله صلى الله عليه وسلم في حمل أمامة وصعود المنبر ونزوله عن ما صلى عليه، وفتح الباب لعائشة وتأخره في صلاة الكسوف ثم عوده ونحو ذلك، وإشارة الأخرس ولو مفهومة كفعله، ولا تبطل بعمل قلب وإطالة نظر في كتاب ونحوه. لما ذكر في قيود الفعل الذي يبطل الصلاة أن يكون كثيرا عرفا، قال طيب ما هو اليسير؟ قال اليسير نحيل فيه إلى ما ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم. قال ما يشبه فعله صلى الله عليه وسلم في حمله أمامة. تعرفون في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يحمل أمامة، فإذا قام حملها وإذا سجد وضعها. وصعود المنبر ونزوله عنه لما صلى عليه صلى الله عليه وسلم، كما جاء في حديث بريدة قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم فأقبل الحسن والحسين عليهما قميصان أحمران يعثران ويقومان، فنزل فأخذهما فصعد بهما المنبر ثم قال صدق الله إنما أموالكم وأولادكم فتنة. قالوا وهذا من الحركة. وفتح الباب لعائشة، وهذا ورد في صلاة الليل. وتأخره في صلاة الكسوف ثم عوده، كما ورد أنه صلى الله عليه وسلم تقدم في صلاة الكسوف وتأخر، فسألوه لماذا تقدم ولماذا تأخر؟ قال أنه تقدم كأنه رأى قطفا من عنب فأراد أن يتناول منه فتقدم، ولما تأخر كأنه رأى جهنم مسجرة وموقدة فتأخر صلى الله عليه وسلم. فقال هذا اليسير هو ما يشبه هذه الأفعال. واضح؟ فكأنهم ضبطوا الكثير وقالوا اليسير ما دون ذلك. يقول المصنف وإشارة الأخرس ولو مفهومة كفعله. ما مقصوده بهذه العبارة؟ أيوة، إشارة الأخرس يعني شخص لا يتكلم لكنه إذا أشار أكثر من 3 إشارات في الركعة الواحدة كأنه يتكلم، كأنه يفعل. واضح؟ وإشارة الأخرس ولو مفهومة كفعله، يعني هو لا يتكلم لكن يشير المرة الأولى ويشير المرة الثانية ويشير المرة الثالثة. قال ولو مفهومة، هذا دليل على أن فيه خلاف في إشارة الأخرس إذا كانت مفهومة وإذا كانت غير مفهومة. قال ولا تبطل بعمل قلب وإطالة نظر في كتاب ونحوه. ولا تبطل بعمل قلب، ما المقصود؟ أيوة، الانشغال. لا تبطل بعمل قلب اللي هو السرحان والذهول عن الصلاة وما يحدث والله المستعان لأكثرها اليوم. وهذا دليل على أن المذهب لا يرون أن الخشوع شرط في الصلاة، وهو مذهب غالب الفقهاء، وإن كان هناك قول بأنه شرط في صحة الصلاة، لكن جمهور الفقهاء على أن الخشوع ليس بشرط، لأنه من الذي يحضر قلبه من بداية الصلاة إلى نهايتها ولا ينشغل ولا يسرح ولا يذهل؟ هذا قليل. قال وإطالة نظر في كتاب ونحوه، يعني لو كان أمامه مثلا وهو يصلي كتاب فانشغل وسرح وجلس يقرأ في الكتاب الذي أمامه، فهذا يقول أنه إيش؟ لا يبطل أو لا يبطل الصلاة. تفضل. ويباح في الصلاة فرضا كانت أو نفلا. طبعا على المذهب اللي مع جوال الحين ينظر فيه ما تبطل صلاته. ويباح في الصلاة فرضا كانت أو نفلا قراءة أواخر السور وأوساطها، لما روى أحمد ومسلم عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في الأولى من ركعتي الفجر قوله تعالى قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا، وفي الثانية
قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة. طبعا في المسألة هذه تقدم لنا أن المستحب في المذهب أن يقرأ الإنسان سورة كاملة، فيقرأ مثلا في الركعة الأولى سورة وفي الركعة الثانية سورة، أو يقرأ سورة يقسمها بين ركعتين، هذا هو المستحب. ولذلك قال هنا ويباح، عبر بالإباحة، ويباح في الصلاة فرضا كانت أو نفلا قراءة أواخر السور وأوساطها. لما قلنا أن المستحب أن يقرأ سورة كاملة في كل ركعة أو أن يقسمها بين ركعتين، قال أما قراءة أواخر السور وأوساطها فهو على سبيل الإباحة. وقد ورد عن الإمام أحمد رواية بكراهة ذلك في الفرض اللي هو قراءة أواسط السور، وورد عنه رواية ثالثة بكراهة المداومة على فعل ذلك، يعني أن يستمر الإنسان على فعل هذا. واستشكل بعضهم ما ورد هنا، وهو دليل المصنف ما روى أحمد ومسلم عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في الأولى من ركعتي الفجر قوله تعالى قولوا آمنا بالله وما أنزل إلينا، وفي الثانية في آل عمران قل يا أهل الكتاب تعالوا إلى كلمة. وهاتان الآيتان ليستا يعني من أول السورة، وإنما هي من أوسطها وبعضها من الأواسط، كلها من أواسط السورة، من أواسط سورة البقرة وأواسط سورة آل عمران. فبعضهم قال هو في هذا الموضع مستحب، يعني بعضهم أجاب على هذا الإشكال قال لا، الموضع هذا هو مستحب وفيما عداه على الإباحة. وإذا نابه أي عرض للمصلي شيء أي أمر كاستئذان عليكم السلام وسهو إمامه سبح رجل ولا تبطل إن كثر وصفقت امرأة ببطن كفها على ظهر الأخرى وتبطل إن كثر، لقوله صلى الله عليه وسلم إذا نابكم شيء في صلاتكم فلتسبح الرجال ولتصفق النساء، متفق عليه من حديث سهل بن سعد رضي الله عنه. وكره التنبيه بنحنحة وصفير وتصفيقه وتسبيحها لا بقراءة وتهليل وتكبير ونحوه. يقول وإذا نابه يعني إذا عرض للمصلي شيء، إذا عرض له أمر في الصلاة، قال كاستئذان عليه وسهو إمامه سبح رجل. ما حكم تسبيح الرجل هنا؟ يقول إذا سهى إمامه ما حكم أن يسبح؟ واجب. طيب وفي الاستئذان إذا استؤذن عليه؟ لا، شخص استأذن عليك وأن تصلي فيكون مندوب. قال سبح رجل وجوبا عند سهو الإمام واستحبابا عند الاستئذان عليه، ولذلك هذا من الإطلاقات في الحكم. فقوله سبح رجلا يعني وجوبا عند سهو الإمام، يجب على المأموم أن يسبح، ويكون مندوبا عند الاستئذان على المصلي، إذا استأذن شخص على المصلي فيسبح المصلي هنا. شخص يعني ناداك وأنت في الصلاة فتسبح أن تقول سبحان الله، تنبهه أنك في صلاة. ولا تبطل إن كثر، لا تبطل الصلاة إن كثر إيش؟ التسبيح. بسبب إيش؟ بسبب كثرة سهو الإمام. يعني لو كان الإنسان مأموم وهذا الإمام يسهو، سهى في الركوع فسبح به، ثم سهى في السجود فسبح، ثم سهى بعد ذلك فسبح المأموم، قال ولا تبطل بكثرة التسبيح. لماذا؟ ليبين أن هذا لحاجة، وهي أن الإمام كثر سهوه فكثر تسبيح المأموم وتنبيهه له. قال وصفقت امرأة ببطن كفها على ظهر الأخرى. يقول بالنسبة للمرأة ماذا تفعل؟ تصفق. والتصفيق ذكر صورته ببطن كفها على ظهر الأخرى، هذا نعم. ولذلك قالوا هنا التصفيق، ورد في بعض الأحاديث التصفيح بالحاء، التصفيح. فقالوا التصفيق ضرب بجميع إحدى راحتي اليدين على الأخرى. بعضهم يفرق بين التصفيق والتصفيح. والتصفيح اللي ذكره هنا اللي هو أن يضرب ببطن كفها على ظهر الأخرى، هذا سموه تصفيحا. والتصفيق أن يضرب ببطنها على بطن الأخرى. واضح؟ سيأتي سيذكر التنحنح بعد قليل، سيذكره.
استدل المصنف على ذلك بالحديث لا قبله، قال وتبطل إن كثر. تبطل بماذا؟ إن كثر إيش؟ التصفيق. قبل قليل قال لا تبطل الصلاة إن كثر التسبيح، لأن التسبيح من جنس الصلاة، يعني هو وارد في الصلاة، تسبح في الركوع وتسبح في السجود. بالنسبة للتصفيق قال تبطل إن كثر. قال لقوله صلى الله عليه وسلم إذا نابكم شيء في صلاتكم فلتسبح الرجال ولتصفق النساء، متفق عليه، من حديث سهل بن سعد رضي الله عنه. قال وكره التنبيه بنحنحة وصفير. هذا اللي يسأل عنه الشيخ، التنبيه بالنحنحة وبالصفير هذا مكروه، والكراهة هنا من الرجل ومن المرأة، لأن سيأتي بعد قليل يفرق. قال وكره التنبيه بنحنحة وصفير سواء كان من رجل أو من امرأة. وتصفيقه هذا بالنسبة ليش؟ ما حكم التصفيق؟ يعني أن يصفق الرجل بدل أن يسبح، مكروه. وتسبيحها يعني يكره للمرأة أن تسبح بدل أن تصفق، لأنها خالفت المشروع في حقها. المشروع في حق الرجل التسبيح، وفي حق المرأة التصفيق، فلا يعكس الأمر. قال لا بقراءة وتهليل وتكبير ونحوه. يقول لو كان التنبيه بقراءة أو بتهليل أو بتكبير فإنه لا يكره. والتنبيه بالقراءة قالوا مثل لو كان إنسان نسي السجود فقال واسجد واقترب فيذكره بالسجود، هذا التنبيه بقراءة، يعني بقراءة شيء من القرآن. وبالتهليل أن يقول لا إله إلا الله، وبالتكبير أن يقول الله أكبر فهذا لا يكره في الصلاة. طبعا هم كرهوا التنبيه بالنحنحة وبالصفير، قالوا للخلاف فيه، وتعرفون أن المذهب من قواعد الكراهة فيه أو من أسباب الكراهة إذا اختلف في المسألة على قولين فإنهم يكرهون الفعل، يقولون خروجا من الخلاف. تفضل. قال ويبصق ويقال بالسين والزاي في الصلاة عن يساره وفي المسجد في ثوبه، ويحف بعضه ببعض إذهابا لصورته. قال أحمد البزاق في المسجد خطيئة وكفارته دفنه للخبر، ويخلق موضعه استحبابا، ويلزم حتى غير الباسط إزالته، وكذا المخاط والنخامة. وإن كان في غير مسجد جاز أن يبصق عن يساره أو تحت قدمه، لخبر أبي هريرة رضي الله عنه وليبصق عن يساره أو تحت قدمه فيدفنها، رواه البخاري. وفي ثوبه أولى، ويكره يمنة وأماما. طيب، قال المصنف هنا ويبصق، ويقال بالسين والزاي، يعني يقال يبزق ويبسق. قال يبصق في الصلاة عن يساره وفي المسجد في ثوبه. إن كان في الصلاة فإنه يكون عن يساره يعني في غير المسجد، وأما في المسجد فيكون في ثوبه. طبعا جاء عند مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى نخامة في قبلة المسجد فأقبل على الناس فقال ما بال أحدكم يقوم مستقبل ربه فيتنخع أمامه، أيحب أحدكم أن يستقبل فيتنخع في وجهه؟ فإذا تنخع أحدكم فليتنخع عن يساره تحت قدمه، فإن لم يجد فليقل هكذا. وصف القاسم راوي الحديث فتفل في ثوبه ثم مسح بعضه على بعض. قالوا وهذا الحديث يشمل المسجد وغيره، والإمام أحمد رحمه الله حمله على غير المسجد، وأما في المسجد فيكون في ثوب كما قال هنا، لأن في الحديث قال فليتنخع عن يساره تحت قدمه، يعني هذا في غير المسجد، أما في المسجد فيكون في ثوبه. ولذلك قال ويحك بعضه ببعض إذهابا لصورته. قال أحمد البزاق في المسجد خطيئة وكفارته دفنه، وهذا أصل في الحديث. طيب لماذا هو قال أورد قول الإمام أحمد ولم يستدل بالحديث؟ لا، يريد أن يوجه الكلام في هذا. يقول لأنه قلنا في المسألة حديثان، الحديث اللي قرأتها الآن وهو أن الإنسان يكون يبصق فين؟ تحت قدمه أو عن يساره، وورد في الحديث الآخر البزاق في المسجد خطيئة وكفارتها دفنها. فيقول هو أن الإمام أحمد أخذ بهذا الحديث وأخذ بهذا، فقال أما في غير المسجد فيفعل ما ورد في حديث مسلم،
يكون عن يساره أو تحت قدمه. وأما في المسجد فيكون في ثوبه يدفنه لما كانت المساجد قديما من حصباء وتراب ونحوه. فهذا ليس يعني تركا للحديث، وإنما هو توجيها له، ولذلك قال الخبر ويخلق موضعه استحبابا. ما معنى يخلق؟ يطيب، يعني بعد أن تزال هذه النخامة أو نحوها أو البصاق يطيب مكانه استحبابا. ويلزم حتى غير الباصق إزالته. يقول لو كان الإنسان رأى نخامة أو بزاقا فإنه يلزمه ولو كان من غير الباصق أن يزيله، ويلزمه يعني وجوبا. واستدلوا على ذلك بحديث أبي ذر رضي الله عنه: عرضت علي أعمال أمتي حسنها وسيئها، فوجدت في محاسن أعمالها الأذى يماط عن الطريق، ووجدت في مساوئ أعمالها النخاعة في المسجد لا تدفن. وهذا الحديث أخرجه الإمام أحمد وغيره وسنده جيد. قال: وإن كان في غير مسجد جاز أن يبصق عن يساره، وهذا ذكرناه، أو تحت قدمه. وبعضهم قيدها بالقدم اليسرى تكريما لليمنى، لخبر أبي هريرة: وليبصق عن يساره أو تحت قدمه، رواه البخاري. وفي ثوبه أولى. قال: ويكره يمنة وأماما، يعني يكره أن يكون هذا في وجهه في قبلته أو يكون عن يمينه. قالوا: لما جاء في حديث حذيفة مرفوعا: من تفل تجاه القبلة جاء يوم القيامة وتفله بين عينيه. وهذا الحديث أخرجه أبو داود وابن حبان وغيرهما بسند جيد. قال رحمه الله: وله رد السلام إشارة، والصلاة عليه صلى الله عليه وسلم عند قراءة ذكره في نفل. طيب، قال: وله لمن؟ للمصلي رد السلام إشارة، يعني يردها بالإشارة ولا يرد بالكلام، بيده أو بإصبع أو بيد، لحديث جابر قال: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم بعثني لحاجة ثم أدركته وهو يسير فسلمت عليه فأشار إلي، فلما فرغ دعاني فقال: إنك سلمت علي آنفا وأنا أصلي. وفي رواية: فلما انصرف قال: إنه لم يمنعني أن أرد عليك إلا أني كنت أصلي. فهذا معنى قول المصنف: وله رد السلام إشارة. فإن رده بالكلام بطلت صلاته. وما حكم ابتداء السلام على المصلي؟ ابتداء على المذهب أنه مباح، يعني ليس بمسنون ولا بمكروه، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يرد على من سلم، لم ينكر، لأن النبي صلى الله عليه وسلم لم ينكر على من سلم عليه، يعني لم ينكر سلامه عليه. والمرداوي رحمه الله صوب القول الذي قال به الشيخ عبد الله وهو الكراهة. المرداوي اختار الكراهة وصوبها وقال: ابتداء السلام على المصلي مكروه. يقول: والصلاة عليه صلى الله عليه وسلم الإشارة، قالوا الإشارة بالإصبع باليد واضحة، وبالإصبع اختلفوا هل يشير بالسبابة، فبعضهم قال بالسبابة وبعضهم قال بالإصبعين هكذا، ولكن الأكثر على أنها السبابة فقط. ما أعرف والله أنها تقيد يكفي الإشارة. نعم، لو صافحه نرجع إلى الفعل، هذا فعل من غير جنس الصلاة، فلو كان كثيرا وزاد على 3 حركات فإنه يبطل الصلاة. قال: والصلاة عليه صلى الله عليه وسلم عند قراءة ذكره في نفل. مثل ماذا؟ والصلاة عليه صلى الله عليه وسلم عند قراءة ذكره في نفل. أحسنت، مثل لو قرأ قول الله جل وعلا: محمد رسول الله، قرأ آية اللي هي في سورة الفتح: محمد رسول الله، فما حكم أن يصلي على النبي صلى الله عليه وسلم؟ يقول: له ذلك، له الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم عند قراءة ذكره في نفل. ولما قيده بالنفل دل على أنه لا يكون في الفرض، وأطلقه بعضهم في النفل والفرض، قال: هذا يكون في الفرض وفي النفل.
تفضل. قال وتسن الشيخ عمر. أيوه. وهو المقصود أن تكون توصل إليه هذا الأمر، فإذا وصل إليه كفى. إذا وصل إليه هذا الأمر وفهمه هو هذا خلاص يكفي. لا يشترط أن يشاهدك، يقول الشيخ، لأن هذا المقصود أن يشير الإنسان، حتى لو لم يشير فإنه لا شيء عليه، يعني لا يلزمه شيء. هذا قول بعضهم قال يؤخر إلى بعد أن يسلم. قال رحمه الله وتسن صلاته إلى سترة حرما كان أو سفرا ولو لم يخش مارا، لقوله صلى الله عليه وسلم إذا صلى أحدكم فليصلي إلى سترة وليدعو منها، رواه أبو داود وابن ماجه من حديث أبي سعيد رضي الله عنه. قائمة كآخرة الرحل، لقوله صلى الله عليه وسلم إذا وضع أحدكم بين يديه مثل مؤخرة الرحل فليصلي ولا يبالي من يمر وراء ذلك، رواه مسلم. فإن كان في مسجد ونحوه قرب من الجدار، وفي فضائل فإلى شيء شاخص من شجر أو بعير أو ظهر إنسان أو عصا، لأنه صلى الله عليه وسلم صلى إلى حرة وإلى بعير، رواه البخاري. ويكفي وضع العصا بين يديه عرضا، ويستحب انحرافه عنها قليلا. طيب، هو الآن سيتكلم في مسائل السترة وأحكامها. قال وتسن صلاته إلى سترة. وتسن صلاته هذا أي الإمام والمنفرد، وتسن صلاته إلى سترة. قال الموفق ابن قدامة لا نعلم في استحباب ذلك خلافا، واستدل على ذلك بالحديث الذي ذكر إذا صلى أحدكم فليصلي إلى سترة وليدن منها. قال المصنف حضرا كان أو سفرا ولو لم يخش مارا، يقول يصلي إلى سترة سواء كان يصلي في الحضر وفي المدن أو كان مسافرا، حتى ولو لم يخش مارا، حتى ولو لم يظن أن أحدا سيمر، فإن هذا الحكم مستحب حتى ولو لم يظن أن أحدا سيمر. طبعا هناك قول في المذهب بوجوب السترة وليس بالاستحباب، ولكن بمفلح صاحب المبدع قال وهو بعيد، بل لو صلى إلى غير سترة فلا بأس، لما روى ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى في فضاء وليس بين يديه شيء. أيوة نعم، ذلك سيذكرون بعد قليل. جزاك الله خير. نعم. قال ويدنو منها، يعني الدنو من السترة مطلوب أن يدنو منها ويقترب منها حتى لا يتمكن أحد من المرور. يقول وصف هذه السترة قال قائمة كآخرة الرحل. طبعا السترة قالوا هل لها حد لارتفاعها وهل لها حد لطولها؟ يقول في المبدع السترة ما يستتر به ولو بخيط مطلقا، والموفق يقول لا حد لها نعلمه، يعني في العرض. وأما الارتفاع فقيده هنا، قال قائمة كآخرة الرحل، كآخرة الرحل، وهو بمقدار إيش؟ ذراع. قالوا بمقدار ذراع، فتكون في العرض لا حد لها وفي الارتفاع بمقدار ذراع، لقوله صلى الله عليه وسلم إذا وضع أحدكم بين يديه مثل مؤخرة الرحل فليصلي ولا يبالي من يمر وراء ذلك. يقول فإن كان في مسجد ونحوه قرب من الجدار، يعني لما ورد في الحديث قبل قليل وليدنو منها. وفي فضاء فإلى شيء شاخص من شجرة أو بعير أو ظهر إنسان، يعني شيء واقف. هذا الأفضل أن يكون الشيء واقف ومركوز، ولذلك قال عصا، يعني عصا مركوزة. قال أو ظهر إنسان. لماذا قال ظهر إنسان؟ لأنه من قبل قالوا بكراهة الصلاة إلى وجه الإنسان. نعم. والإنسان يقيد هنا بأن يكون إنسانا مسلما لا كافرا، لأنهم أيضا كرهوا أن يصلي الإنسان وأمامه كافر. قال ويكفي وضع العصا بين يديه عرضا. بعضهم قيده بأن تكون هذه العصا عريضة لا تكون يعني دقيقة، وبعضهم قال لا، بغض النظر كانت عريضة أو دقيقة. أي نعم، معروضة في الأرض. ويستحب انحرافه عنها قليلا، يستحب للمصلي أن ينحرف عن السترة قليلا، ذات اليمين أو ذات الشمال. ما وجه دليلهم على الاستحباب؟ استدلوا بحديث لكن في سنده ضعف،
وهو ما جاء في حديث المقداد أنه قال: ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى إلى عود ولا عمود ولا شجرة إلا جعله على حاجبه الأيسر أو الأيمن ولا يصمد له صمدا، يعني لا يعمد له ويكون أمامه تماما. هذا أخرجه أحمد وأبو داود. وفي المبدع يقول في إسناده لين، ولكن عليه جماعة من العلماء على ما ذكر ابن عبد البر. يقول: فإن لم يجد، قرأت هذا ولا باب؟ تفضل. قال رحمه الله: فإن لم يجد شيئا شاخصا فإلى خط كالهلال. قال في الشرح: وكيفما خط أجزاءه لقوله صلى الله عليه وسلم: فإن لم يكن معه عصا فليخط خطا. رواه أحمد وأبو داود. وقال البيهقي: لا بأس به في مثل هذا. يقول: فإن لم يجد شيئا شاخصا، وقبل قليل قال يسمى إذا كان في الفضاء أن يكون إلى شيء شاخص. فإن لم يجد شيئا شاخصا خط خطا، قال ويكون كالهلال، يعني فيه انحراف يسيرا. وهذا يؤيد ما ذكره قبل قليل من الإنسان لا يصمد إلى السترة صمدا. يقول: قال في الشرح، يعني الشرح الكبير: وكيفما خط أجزاءه، يعني هذا على سبيل التفضيل، وإلا فإنه كيفما خط فإن هذا مجزئ، لقوله صلى الله عليه وسلم: فإن لم يكن معه عصا فليخط خطا. رواه أحمد وأبو داود. قال البيهقي: لا بأس به في مثل هذا. شو المقصود بهذه العبارة؟ قالوا البهوتي رحمه الله اختصر النقل هنا من المبدع، ودائما البهوتي يعتمد في النقل على المبدع. فراوي الحديث أحد رواة الحديث هذا فيه جهالة، يعني في السند فيه جهالة، ففي المبدع قال: لا بأس به في مثل هذا، يعني لا بأس بالاستدلال بمثل هذا الحديث وإن كان في راويه في إسناده رجل مجهول. واضح؟ فهذا مقصود، لا بأس به في مثل هذا، يعني لا بأس بالاستدلال بالحديث مع كون في بعض سنده جهال. تفضل يا شيخ. قال: وتبطل الصلاة بمرور كلب أسود بهيم، أي لا لون فيه سوى السواد، إذا مر بين المصلي وسترته أو بين يديه قريبا في 3 أذرع فأقل من قدمه إن لم تكن سترة. وخص الأسود بذلك لأنه شيطان فقط، أي لا امرأة وحمار وشيطان وغيرها، وسترة الإمام سترة للمأموم. يقول: وتبطل الصلاة بمرور كلب أسود بهيم. سيتكلم الآن ما الذي يبطل الصلاة إذا يعني سار وهو مشى بين الإمام وبين المصلي وبين سترته. طبعا هم ذكروا 3 أشياء أو 4 أشياء. الأول الكلب الأسود، والمرأة، والحمار أكرمكم الله، والشيطان، 4 أشياء. فأما الكلب الأسود البهيم ففي المذهب أنه يبطل الصلاة قولا واحدا، يعني بلا خلاف عندهم داخل المذهب. وأما المرأة والحمار والشيطان فالمعتمد في المذهب أنه لا يبطل الصلاة مرور هؤلاء. طيب، لماذا هم أبطلوا الصلاة بمرور الكلب الأسود البهيم ولم يبطلوها بمرور الحمار والمرأة والشيطان، مع أن الحديث واحد؟ الحديث الذي هو أصل في هذه المسألة هو حديث أبي ذر أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا قام أحدكم يصلي فإنه يستره إذا كان بين يديه مثل مؤخرة الرحل، فإن لم يكن فإنه يقطع صلاته المرأة والحمار والكلب الأسود. هناك حديث أخرى صحيحة تعارض المرأة والحمار. أيوة. الحمار قال: جعلت الأتان. أحسنت. أما حديث المرأة فكان النبي صلى الله عليه وسلم يغمز عليه فتكف قدمه. أحسنت. نعم، قالوا الحديث هذا عندنا جاءت أحاديث تخص المرأة والحمار. جاء عندنا حديث يخص مرور الحمار، وجاء حديث يخص مرور المرأة يعني بالجواز، وبقي مرور الكلب الأسود على عمومه، ما جاء حديث يخصه، فنبقى على هذا العموم ونقول بالنسبة للكلب الأسود البهيم فإنه يقطع الصلاة. طيب، هم قالوا أنه شيطان. من أين أتوا بأنه شيطان؟ من الحديث، ورد في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الكلاب أمة من الأمم
لولا كذا قال صلى الله عليه وسلم كما في الحديث: لأمرت بقتل كل كلب فاقتلوا منها كل أسود بهيم. واضح؟ فإنه شيطان. جاء في الحديث هكذا: فاقتلوا منها كل أسود بهيم فإنه شيطان. فهم قالوا هنا: نحن قلنا بأن العلة في قطع الصلاة بالكلب الأسود البهيم مركبة من شيئين: كونه كلبا أسودا بهيم وكونه شيطان. لماذا قالوا هذا؟ لأنهم بعد قليل سيكون الشيطان ما يقطع الصلاة، فاستشكل بعضهم قالوا: كيف تكون الشيطان ما يقطع الصلاة وتعللون بأن قطع الصلاة بسبب الكلب أنه شيطان؟ واضح؟ فهم قالوا: لا، الكلب الأسود البهيم يقطع الصلاة بسبب العلة المركبة من كونه كلب أسود بهيم ومن كونه شيطان. والعلة عند أهل الأصول إما أن تكون مفردة وإما أن تكون مركبة وإما أن تكون متعددة. واضح؟ فالعلة المفردة مثل الإسكار في تعليل الخمر، والعلة المركبة القتل العمد العدوان في تحريم قتل النفس، والعلة المتعددة أن يعلل الشيء، يعني مثل قتل إنسان بسبب كونه ارتد وزنى وهو محصن، فيقتل بعلة متعددة ليست مركبة. واضح؟ يقول: وتبطل الصلاة بمرور كلب أسود بهيم، أي لا لون فيه سوى السواد. هذا معنى بهيم، يعني ليس فيه لون آخر. إذا مر بين المصلي وسترته، إن كان له سترة، وإذا لم يكن له سترة ففي كم قدرناها قبل؟ 3 أذرع. قال: أو بين يديه قريبا في 3 أذرع فأقل من قدمه، يعني تحسب من قدمه إن لم تكن سترة. قال: وخص الأسود بذلك لأنه شيطان فقط، يعني تبطل الصلاة بمرور هذا الكلب الأسود البهيم. طبعا خارج المذهب بعضهم قالوا بأن بطلان الصلاة معناه نقص الأجر وليس معناه البطلان، ولكن المذهب لا يذهب إلى هذا في مسألة مرور الكلب الأسود البهيم، بل يقول تبطل الصلاة حقيقة. قال: لامرأة، لما ورد من حديث عائشة رضي الله عنها: كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي بالليل وأنا معترضة بينه وبين القبلة. وأيضا جاء في حديث زينب بنت أبي سلمة أنها مرت بين يدي رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم تقطع صلاته وفي سنده ضعف. وأما الحمار فلحديث ابن عباس الذي ذكرناه أنه قال رضي الله عنه: أقبلت راكبا على حمار أتان والنبي صلى الله عليه وسلم يصلي بمنى إلى غير جدار، فمررت بين يدي بعض الصف وأرسلت الأتان ترتع فدخلت في الصف ولم ينكر علي أحد. وهذا عند البخاري وغيره. قال: وشيطان، ذكرنا أنهم يقولون لو افترض أن الشيطان قطع فإنه لا تبطل الصلاة بقطعه وغيرها. ثم قال المصنف: وسترة الإمام. طبعا في المذهب رواية أخرى عن الإمام أحمد بأن الثلاثة كلها تقطع الصلاة: الكلب الأسود والمرأة والحمار. قال: وسترة الإمام سترة للمأموم. استدلوا على ذلك بحديث أبي ذر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي بالصحابة، فلما أرادت البهيمة أن تمر بين يديه تقدم حتى التصق بالجدار فمرت خلفه. فهذا دليل على أن سترة الإمام سترة للمأموم. وهنا مسألة ذكروها الفقهاء، وهي: هل يجوز للإنسان أن يمر بين الإمام وبين يدي المأمومين لغير حاجة؟ يعني نحن الآن علمنا أن سترة الإمام سترة لمن خلفه، ولذلك اختلفوا في مسألة هنا: هل سترة الإمام سترة لمن خلفه، وإلا أن سترة الإمام سترة له والإمام سترة لمن خلفه؟ في فرق؟ قالوا: هل سترة الإمام سترة له ولمن خلفه، وإلا أن سترة الإمام سترة له للإمام ويكون الإمام سترة لمن خلفه؟ ما الذي ينبني على هذا؟ أي شيخ يحيى؟ ينبني على هذا الشيخ بأن المرور بين يدي الإمام يقطع صلاة الإمام والمأمومين كذلك تبعا له. أيوة. وأما لو قلنا بأن الإمام هو سترة للمأمومين من بعده، فلو مر أحدهم بين الإمام والمأمومين لقطع صلاة المأمومين دون الإمام. أحسنت. وهذا ذكره في المبدع نقلا عن القاضي عياض من فقهاء المالكية، وصاحب المبدع ابن مفلح، وهذا محل بحث لو أراد شخصا يبحث، ينقل من خارج المذهب
ينقل عن فقهاء الشافعية وينقل عن فقهاء المالكية تقريرات يقررها على سبيل التقرير في المذهب. واضح؟ طبعا في المذهب ذكر بعضهم واستظهره في الفروع، وفي المبدع قال قريبا منه أنه إذا كان المرور لغير حاجة، إذا كان الإنسان يمر بين يدي المأموم لغير حاجة فإنه يحرم، وإنما الكلام في أن الصلاة لا تبطل بمرور الكلب الأسود ونحوه. واضح؟ وأما المرور هكذا فإنه يحرم. تفضل. على هذا هل المصلي أن يرده؟ نعم. ولذلك قال في المبدع ظاهره أن هذا فيما يبطلها خاصة، وأن كلامهم في نهي الآدمي عن المرور على ظاهره، وكذا المصلي لا يدع شيئا يمر بين يديه. هذا يقوله في المبدع. الوجه الثاني هو الجواز، أنه يجوز المرور بين يدي المأموم وبينه وبين الإمام، وإنه لا إشكال في ذلك. طبعا إذا كان لحاجة لا إشكال، نحن نتكلم الآن في المرور لغير حاجة. ذكروا شيء حجة من كانت الخلاف بينهم تمر بين الصفوف. أي ولا تقطع الصلاة. نعم، هي لا تقطع الصلاة، ولذلك حتى المذهب يقول ما تقطع الصلاة، حتى الكلب في هذا الموضع لا يقطع الصلاة، يقررون هذا. إنما اختلفوا هل الآن المأموم له أن يرد المار بين يديه ولا ما يرده. أيوة، فبعضهم يقول يرده وبعضهم يقول لا يرد. ما وجهان في المذهب. شيخنا إذا كان كلب أبيض وكلب آخر هل يحتاج أن نصلي مرتين أو؟ لا، الكلب مقيده هنا بأن يكون أسود بني، يعني أسود خالص. نعم. تفضل. قال ولا تكون للمصلي التعوذ عند آية وعيد والسؤال، أي سؤال الرحمة عند آية رحمة ولو في فرض، لما روى مسلم عن حذيفة رضي الله عنه قال صليت مع النبي صلى الله عليه وسلم ذات ليلة فافتتح البقرة فكنت يركع عند 100، ثم مضى إلى أن قال إذا مر بآية فيها تسبيح سبح، وإذا مر بسؤال سأل، وإذا مر بتعوذ تعوذ. قال أحمد إذا قرأ أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى في صلاة غيرها؟ قال سبحانك فبلى في فرض ونفل. نعم، يقول وله يعني للمصلي أن يتعوذ عند آية وعيد والسؤال عند آية رحمة، قال ولو في فرض، وهذا دليل على أن هناك خلاف في الفرض، وأما في النافلة فإنه لا إشكال. وله يعني على سبيل إيش؟ الإباحة. إذا قالوا وله يعني على سبيل الإباحة. قال أحمد إذا قرأ، طبعا استدل بالحديث الذي قرأه الشيخ، قال إذا قرأ ليس ذلك بقادر على يحيي الموتى في صلاة وغيرها، قال سبحانك فبلى في فرض ونفل، يعني أن هذا يكون في الفرض ويكون في النفل. وقال وأما حديث أليس الله بأحكم الحاكمين بلى فهو إيش؟ ضعيف في هذا، وذكره الإمام أحمد وضعفه، يعني ذكره الإمام أحمد رحمه الله وضعفه. هنا ذكروا مسألة، هل للإنسان أن يقرأ بما فيه دعاء وهل يحصلان له؟ يعني يقرأ آيات فيها دعاء فينوي الصلاة وينوي الدعاء. في المبدع وغيره قال يتوجه حصول ذلك له، واستدل على ذلك بحديث إن الله ختم سورة البقرة بآيتين أعطانيهما من كنزه الذي تحت العرش فتعلموهن وعلموهن نساءكم وأبناءكم فإنها صلاة وقرآن ودعاء. وهذا رواه الحاكم وغيره مرسلا ومسندا، واختلف في إرساله وفي إسناده، يعني وبعضهم صححه مرسلا ولم يصححه مرفوعا، والمذهب يرى جواز ذلك. بعضهم خرج عليها. تفضل. السلام عليكم. قال رحمه الله تعالى فصل أركانها أي أركان الصلاة 14 جمع ركن وهو جانب الشيء الأقوى، وهو ما كان فيها ولا يسقط عمدا ولا سهوا، وسماها بعضهم فروضا والخلف لفظي. تكلم هنا عن أركان الصلاة، سيتكلم في الفصل هذا عن الأركان والواجبات والسنن القولية والفعلية، وبدأ بالأركان وعدها 14 ركنا، وفي المقنع اللي هو أصل الزاد عدها 12 ركنا، وفي المختصر الخرقي عدها 8،
وابن قدامة في شرحه اللي هو في المغني أوصلها إلى 11 ركنا، فتجد التفاوت في العد، لكن هنا قال هي 14 ركنا. سيأتينا ما هي الأشكال التي يدخلها في بعض. الرفع والاعتدال بعضهم يحسبه ركنا واحدا وبعضهم يجعله ركنين. يقول المصنف جمع ركن وهو جانب الشيء الأقوى. قال وهو ما كان فيها ولا يسقط عمدا ولا سهوا. قال وهو ما كان فيها، هذا يخرج ماذا؟ الشرط، يخرج الشرط لأنه قبل الصلاة ولا يكون فيها من الشروط إلا واحدا اللي هو النية وذكرنا سابقا عنده خلاف في المذهب هل هم يعدونه ركن ولا يعدونه شرط. ولا يسقط عمدا يخرج ماذا؟ السنة، يخرج السنة، لأن الإنسان لو ترك السنة عمدا فإن صلاته صحيحة. ولا سهوا يخرج الواجب، لأن الواجب إذا تركه الإنسان ساهيا فإنه يجبره بماذا؟ بسجود السهو. قال وسماها بعضهم فروضا، وتعرفون هذا، يعني مثلا لما يأتون إلى الطهارة يقولون فروض الوضوء، ويقولون هنا مثلا أركان الصلاة، فتسميتها بفروض أو أركان لا إشكال، ولذلك قال والخلف لفظي. قال القيام في فرض لقادر لقوله تعالى وقوموا لله قانتين، وحده ما لم يصف راكعا. طيب قال القيام، هذا بدأ بالقيام، قال القيام في فرض. قالوا والفرض هنا مطلقا فرضا عينيا أو فرضا كفائيا، فإنه يشمل الفرض العيني ويشمل الفرض الكفائي. لقادر يخرج من؟ العاجز. واستدل المصنف على هذا الركن بقوله تعالى وقوموا لله قانتين، ويستدل عليه بحديث صلي قائما فإن لم تستطع فقاعدا. يقول وحده، يعني ما حد القيام؟ متى نصف الإنسان بأنه قائم؟ له حد في الهيئة وحد في المقدار. المصنف هنا ذكر الحد في الهيئة، قال ما لم يصر راكعا. وكيف يصير راكعا؟ مر معنا أن يكون بحيث لو الحنات تلامس يديه إيش؟ ركبتيه، هذا يسمى راكع. قال وأما القائم فحده ما لم يصر راكعا. طيب وفي المقدار ما حده في المقدار؟ حده في الهيئة القيام لئلا يصير. طيب وفي المقدار حتى نقول هذا قائم؟ قالوا بمقدار التحريم وقراءة الفاتحة، يعني القيام في المقدار يحد بتحريمه وقراءة الفاتحة في الركعة الأولى، وبعدها بمقدار قراءة الفاتحة. من الذي يستثنى من وجوب القيام؟ هو الآن ذكرنا أن القيام ركن، من هم المستثنون من هذا الركن؟ أولا العاجز، طيب ثانيا الخائف، ثالثا الأسير يدخل في العاجز، يعني لو كان الإنسان محبوس في مكان يعني ولا يستطيع القيام، مكان صغير لا يمكنه فيه القيام، فإنه يعتبر عاجز. قالوا والعريان، العريان فإنه يصلي قاعدا ذكرنا سابقا. ومن كان محتاجا للتداوي ويضره القيام. والخامس من كان أحسنت، من كان مؤتما بإمام الحي الراتب الذي يصلي قاعدا بشرطه الذي سيذكرون. هؤلاء 5 ذكروا أنهم يستثنون من ركن القيام. تفضل. والتحريمة أي تكبيرة الإحرام لحديث تحريمها التكبير. طيب هذا الركن الثاني وليس فيه كلام كثير، واستدل له المصنف بالحديث، والإجماع منعقد على اعتبار التحريم ركنا في الصلاة، والصلاة لا تنعقد بتركها. نعم. وقراءة الفاتحة لحديث لا صلاة لمن لم يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب، ويتحملها إمام عن مأموم. قال المصنف هنا الركن الثالث هو قراءة الفاتحة، واستدل بالحديث لا صلاة لمن لم يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب. الحديث المشهور المتفق عليه لا صلاة لمن لم يقرأ، أما في كل ركعة فهذا مختلف في إسناده، وذلك ذكر عندكم في الحاشية. قال ويتحملها إمام عن مأموم، كأنه يريد أن يقول بالنسبة لقراءة الفاتحة هي ركن على من؟
الإمام والمنفرد. أما المأموم فإن الإمام يتحملها أو يتحملها عنه. نعم. كأنه أطلق السرية والجهرية. أي نعم، في السرية والجهرية. نعم. والركوع إجماعا والاعتدال عنه لأنه صلى الله عليه وسلم داوم على فعله وقال صلوا كما رأيتموني أصلي ولو طوله لم تبطل كالجلوس بين السجدتين. ويدخل في الاعتدال الرفع والمراد إلا ما بعد الركوع الأول والاعتدال عنه في صلاة الكسوف. ذكر المصنف هنا الركن الرابع والخامس. قال الركن الرابع الركوع، قال إجماعا، ويدل عليه أيضا القرآن كتاب والسنة. فمن الكتاب قول الله عز وجل يا أيها الذين آمنوا اركعوا، ومن السنة حديث ثم اركع، حديث المسيء ثم اركع حتى تطمئن راكعا. قال والاعتدال عنه يعني الاعتدال من الركوع. قال لأنه صلى الله عليه وسلم داوم على فعله وقال صلوا كما رأيتموني أصلي. ما وجه الاستدلال هنا؟ ركب الدليل من شيئين. قال لأنه صلى الله عليه وسلم داوم على فعله وقال صلوا كما رأيتموني أصلي، فكان يريد أن يقول هذا يحمل على إيش؟ الوجوب. النبي صلى الله عليه وسلم إذا فعل وقال شيئا فعله فإن هذا يحمل على ماذا؟ على الوجوب. طبعا يدل عليه أيضا من حديث المسيء ثم ارفع حتى تعتدل قائما. قال ولو طوله لم تبطل كالجلوس بين السجدتين. ولو طول ماذا؟ طول الاعتدال. لو طول الاعتدال بعد الركوع فإن صلاته لا تبطل. لماذا قال المصنف هذا؟ أيوة، لأن هناك من قال بأن إطالة المصلي للاعتدال من الركوع وللجلسة بين السجدتين الإطالة تبطل الصلاة. لماذا؟ قالوا لأن هذين ليس مقصودين، إنما المقصود الركن، وهذان وسيلتان إلى تحقيق هذا الركن. طبعا الحديث من سنة النبي صلى الله عليه وسلم يرد هذا، ولذلك المصنف يقول ولو طوله فإنه لا تبطل صلاته، سواء طول الاعتدال أو طول الجلوس بين السجدتين. أي نعم، جاء في حديث أنس كان إذا رفع رأسه من الركوع قام حتى يقول القائل قد نسي، وإذا رفع رأسه من السجدة مكث حتى يقول القائل قد نسي. وهذا دليل على النبي صلى الله عليه وسلم كان يطيل في هذين الموضعين. وأيضا جاء في الحديث الآخر أن قراءته فركوعه فاعتداله فسجوده قريبا من السواء. نعم. قال ويدخل في الاعتدال الرفع. ما مقصوده بهذه العبارة؟ يريد أن يقول نحن لم نفصل ركن الرفع عن ركن الاعتدال، فيدخل مع الاعتدال ركن الرفع، ولما جاء في السجود فصلها، جعل هذا ركن وهذا ركن. وهذا من المواضع التي إذا دمجها بعضهم فيعدها أقل من 14. قال والمراد إلا ما بعد الركوع الأول والاعتدال عنه في صلاة كسوف. هذه العبارة يريد أن يقول المصنف نحن قلنا أن الركوع والاعتدال ركن، أن الركوع والاعتدال عنه ركن، إلا في الركوع ما بعد الركوع الأول في صلاة إيش؟ الكسوف. لماذا؟ لأنه سنة، ولذلك ذكروا أن الإنسان لو دخل في هذا الركوع فإنه لا يدرك الركعة، لا يعتبر مدركا للركعة لو أدرك هذا الركوع. أنتم تعرفون أن صلاة الكسوف فيها كم في الركعة؟ كم ركوعا؟ فيها ركوعا في كل ركعة، فهي ركعتان ب4 ركوعات، فمقصودها ما بعد الركوع الأول، هذا ليس بركوع في الركعة الأولى، وما بعد الركوع الثاني في الركعة الثانية. تفضل. قال والسجود إجماعا على الأعضاء السبعة لما تقدم، والاعتدال عنه أي الرفع منه ويغني عنه قوله والجلوس بين السجدتين، لقول عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من السجود لم يسجد حتى يستوي قاعدا، رواه مسلم. طيب، قال الركن السادس والسابع والثامن، ذكر هنا 3 أركان. السجود إجماعا، ويدل عليه أيضا من القرآن يا أيها الذين اركعوا واسجدوا، ومن حديث المسيء في صلاته كذلك. قال على الأعضاء السبعة، وهذا ذكرنا سابقا أن المذهب يرى أن الركن على الأعضاء، أن السجود على الأعضاء السبعة ركن، وقلنا أن
المذهب انفرد عن بقية المذاهب باعتبار السجود على الأنف ركن، وبقية المذاهب الأخرى يقولون لو أن الإنسان سجد على جبهته دون أنفه فإنه يكفي وصلاته صحيحة. قال والاعتدال عنه، الاعتدال عن السجود، ويغني عنه قوله والجلوس بين السجدتين، لقول عائشة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا رفع رأسه من السجود لم يسجد حتى يستوي قاعدا. وقلنا أنه عده هنا لأنك لو جئت الآن إلى عد يعني إثراء المتون تجد أنهم كتبوا 13 ركن، فهم تركوا هذا والمصنف عده اللي هو الاعتدال. تفضل. يأتون يعني أشخاص متأخرين وتجي متأخر مثلا معهم يصلي سريعا ويمشي، يعني كان بدك مثلا انك تقول له صلي تصلي تنبه. صدقت والله، هذا الله المستعان، يعني من الإشكالات الواقعة. الشيخ ينبه على مسألة بعض الناس يتساهل بالسرعة في الصلاة، فيقول أحيانا ود الواحد أنه ينبه ويذكره بأهمية الصلاة وأهمية استحضار يعني الأركان والواجبات والاطمئنان وتحقيق هذا، لكن قد لا يدرك. والإشكال لو كان الإمام، لو كنت تصلي خلفه وهو إمام، هذا إشكال آخر. قال الطمأنينة في الأفعال الكل المذكورة لما سبق وهي السكون والقلب. هذا الركن التاسع وهو الطمأنينة. قال والطمأنينة في الأفعال المذكورة مما سبق، ثم بين معنى الطمأنينة قال وهي السكون وإن قل. أولا ما هو الدليل على الطمأنينة؟ حديث المسيء في صلاته حتى تطمئن نعم، وحديث حذيفة عند البخاري أنه رأى رجلا لا يتم ركوعه ولا سجوده فقال له ما صليت ولو مت على غير الفطرة التي فطر الله عليها محمد صلى الله عليه وسلم. هذا عند البخاري. يقول المصنف في ضابط الطمأنينة هي السكون وإن قل. قال بعضهم السكون وإن قل بقدر الذكر الواجب، يعني الوجه الثاني في ضبط الطمأنينة أنها السكون وإن قل بقدر الذكر الواجب. هل هناك فرق بين هذا وهذا؟ السكون وإن قل أقل من الذكر. أيوة، أقل من الذكر السكون. يعني لو أن إنسانا الآن نسي الذكر الواجب وحصل منه طمأنينة بمقدار الذكر الواجب، الذكر الواجب سبحان ربي العظيم، هو نسي منه لكنه جلس راكع بمقدار هذا القول، يعني في وقت يمكن أن يقال هذا القول، فنقول هذا ترك واجب، اللي هو ترك واجب إيش؟ الذكر اللي هو سبحان ربي العظيم، وصح له الركن اللي هو ركن الطمأنينة. ولو كان لم يجلس بهذا المقدار فإنه فاته ركن إيش؟ الطمأنينة. واضح الفرق؟ يعني هنا فرق في هذا. بعضهم يقول الطمأنينة هي السكون وإن قل، وبعضهم يقول لا، لابد أن نقيدها بمقدار الذكر الواجب. ولذلك في الإقناع اللي هو صاحب الزاد الحجاوي ماذا قال في ضبطه في الإقناع؟ قال بقدر الذكر الواجب لذاكره ولناسيه بقدر أدنى سكون، بقدر الذكر الواجب لذاكره ولناسيه بقدر أدنى سكون. نعم. أي نعم. قصدك في ضبط السكون؟ هذا يعني الأقوال في ضبط السكون كثيرة، ولكن نحن نتكلم الآن في ما يتعلق بمذهب الحنابلة. نعم. قال والتشهد الأخير وجلسته لقوله صلى الله عليه وسلم إذا قعد أحدكم في صلاته فليقل التحيات لله الخبر، متفق عليه. والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه أي في التشهد الأخير لحديث كعب السابق. طيب، يقول ومن الأركان أيضا التشهد الأخير وجلسته، وهذان ركنان، التشهد الأخير ركن وجلسة التشهد الأخير ركن. واستدل على ذلك بالحديث إذا قعد أحدكم في صلاته فليقل التحيات لله. قالوا ولأنه صلى الله عليه وسلم فعله وداوم عليه وقال صلوا كما رأيتموني يصلي كما ذكرنا قبل قليل. قال والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم فيه، يعني في التشهد الأخير، لحديث كعب بن عجرة.
وفيه أن الصحابة قالوا يا رسول الله علمنا كيف نسلم عليك فكيف نصلي عليك؟ قال قولوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. استشكل بعضهم استدلال الحنابلة بهذا الحديث بذاته منفردا على الوجوب، قالوا لأن من قواعد الأصول أن الجواب إذا كان على سؤال فإنه لا يفيد الوجوب، فالصحابة قالوا علمنا كيف نسلم عليك فكيف نصلي عليك فقال قولوا، فكأنه إرشاد وليس على سبيل الوجوب. ولذلك التنوخي في الممتع اللي هو شرح المقنع قال ونستدل بدليل آخر، وهو أن الله جل وعلا يقول يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، وهذا أمر مطلق خارج الصلاة وهو في الصلاة من باب أولى، حتى يزيل الإشكال الوارد على استدلال الحنابلة. نعم. قال رحمه الله والترتيب بين الأركان لأنه صلى الله عليه وسلم كان يصليها مرتبة وعلمها المسيء في صلاته مرتبة بثم، والتسليم لحديث وختامه التسليم. يقول الركن الثالث عشر الترتيب بين الأركان، قال لأنه صلى الله عليه وسلم كان يصليها مرتبة وهو القائل صلوا كما رأيتموني أصلي. قال وفي حديث المسيء علمه إياها بثم، وثم تفيد إيش؟ الأمر، ثم يعني هذا كأنه على سبيل إيش؟ الأمر، ترتيبا مأمورا به. ثم ختم بالتسليم، والتسليم هنا المذهب أن التسليمتين ركن، الأولى والثانية، هذا معتمد المذهب، ولا يستثنون من ذلك إلا الصلاة ذات التسليم الواحدة، مثل إيش؟ الجنازة وسجود التلاوة وسجود الشكر، لأن سيأتي أن سجود التلاوة وسجود الشكر على المذهب إيش؟ صلاة، يرونها صلاة فيشترط فيما يشترط في الصلاة. فنقول التسليم بالنسبة للمذهب أن التسليمتين كلاهما ركن. قالوا لأنه ورد في أحاديث كثيرة ذكر التسليمتين في الصحيح وخارجهما بأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يسلم تسليمتين، والله أعلم، وصلى الله عليه وسلم.